السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وسوف نتطرق فيه إلى المصاريف والتكاليف ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية، وتشمل الإجراءات الاستباقية التي تشمل ترجمة الوثائق والفحص الطبي، وهذا بالطبع قبل السفر إلى الولايات المتحدة. وكذلك هناك مصاريف وتكاليف أخرى سوف نوضحها لكم في البرنامج. إذن في حالة أنكم استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لمصاريف السفر بعد الفوز بالقرعة الأمريكية، أولا تبتدئ بالإجراءات الاستباقية الأولى قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. في حالة أنه الفائز أو الفائزة توصلوا برسالة الموعد والمقابلة، هناك إجراءات استباقية مهمة تشمل الوثائق مع الترجمة. قد يصل المبلغ أو مصاريف ترجمة الوثائق للتقريب فقط، لأنه يختلف الفائزون في وضعهم الاجتماعي، فهناك المتزوج، ممكن المطلق، ممكن العازب، وممكن الذي هو متزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. كلما زاد الأفراد زادت مصاريف وواجب الوثائق أو المستندات المطلوبة يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. نؤكد قد يصل أو قد تصل مصاريف هذه الوثائق مع الترجمة إلى $130 أمريكي، يشمل بالطبع هنا ونؤكد الترجمة، وكذلك هذا يشمل المصاريف التي تؤدى عند استلام الوثائق المطلوبة من الدوائر الحكومية ببلدكم الأم. وفي حالة أنه زاد أفراد العائلة زادت المصاريف التكلفة فوق المبلغ المذكور لكم قبل قليل، والذي أشرت له $130. إذن كل وثيقة بالطبع سوف نصرف عليها مبلغا هو داخل في المبلغ المذكور أو المصاريف المذكورة لكم قبل قليل. ممكن وثيقة شهادة بكالوريا ترجمتها قد تصل إلى $25 أمريكي، ممكن أقل على حسب كل فائز والبلد الذي ينتسب له. وكذلك نؤكد بأنه المبلغ المذكور لكم أنا ذكرته بالدولار الأمريكي، وبالطبع أنتم سوف تدفعون بالمبلغ أو العملة المتداولة في بلدكم الأم. مثلا أنت من المغرب سوف تدفع بالدرهم المغربي، في حالة أنك من مصر سوف تدفع بالجنيه المصري، في حالة أنك من الجزائر سوف تدفع بالدينار الجزائري. كل بلد بالطبع لديها عملة، نحن وضحنا لكم العملة بالطبع بالدولار الأمريكي، وأنتم بالطبع لديكم عملة متداولة في بلدكم الأم سوف نقارنها بالدولار الأمريكي، وإن شاء الله أموركم تمام إن شاء الله. إذا وضحنا لكم بالنسبة للمبلغ الذي يتعلق بمصاريف الوثائق قد يصل إلى $130 أمريكي. هذا يشمل الوثائق المطلوبة منكم يوم الموعد والمقابلة. وفي حالة أنه كما وضحنا لكم زاد الأفراد زادت المصاريف تكلفة، والمبلغ سوف نجده أكثر من المصاريف التي وضحناها لكم قبل قليل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. أنتقل بكم إلى المصاريف التي تتعلق بالفحص الطبي لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية في بلدكم الأم. نفس الشيء، واجب مصاريف الفحص الطبي تختلف وقد تزيد على حسب ظروف الفائز المعني بالأمر، هل هو عازب أم متزوج أم مطلق أم متزوج لديه أطفال أو أبناء.
إذن قد تصل مصاريف الفحص الطبي لكل فرد بالطبع إلى $240 أمريكي. ممكن أن يزيد هذا المبلغ في حالة أنه الفائز لديه عائلة. وللتأكيد المصاريف التي تدفع على الأطفال ليست هي المصاريف التي تدفع عن الكبار. بالنسبة للمصاريف التي تدفع على الأطفال هي أقل من مصاريف الفحص الطبي التي تدفع عن الكبار. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن وضحنا لكم بأن مصاريف الفحص الطبي قد تصل إلى $240 أمريكي. ممكن أنها تزيد، ممكن أنها تقل، وبالطبع تشمل التحاليل، أشعة، فحص بدني من طرف الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية لكم. إذن هذه هي المصاريف التي تتعلق بالفحص الطبي. وللتأكيد بالنسبة للمصاريف التي وضحناها لكم والتي تتعلق بالفحص الطبي، بالطبع أنا وضحت لكم العملة بالدولار الأمريكي. ممكن أن تدفعوا هذه المصاريف على حسب العملة المتداولة في بلدكم الأم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل بكم إلى رسوم مصاريف الفيزا. هنا نؤكد اليوم الموعد والمقابلة. كل فرد منكم فائز بالقرعة لازم أن يدفع مبلغ قد يصل إلى $330 أمريكي، هذا داخل السفارة الأمريكية قبل مقابلتكم أمام ضابط الهجرة. إذن بالنسبة رسوم فيزا القرعة الأمريكية $330 أمريكي. وبالنسبة لرسوم الفيزا التي ذكرناها لكم قبل قليل هي تدفع على كل فرد لوحده. أما في حالة وجدنا بأن هناك أفراد تشمل الأب والأم أو المتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال، فهنا للتأكيد رسوم الفيزا تدفع على كل واحد من أفراد الأسرة. وسوف يطرح التساؤل: هل هذا المبلغ أو هذه الرسوم المتعلقة برسوم فيزا القرعة الأمريكية كذلك تدفع على الطفل الصغير؟ هنا نجيب نعم. $330 أمريكي تدفع كذلك على الطفل ولو أننا وجدنا الطفل الصغير حديث الولادة أو أنه فوق من عمر حديث الولادة. إذن هنا نؤكد ولو أنه لديكم أطفال فكل طفل سوف تدفعون عليه $330 أمريكي. كلما زاد الأفراد زادت مصاريف رسوم الفيزا التي تتعلق بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللتأكيد كذلك هذه المصاريف التي سوف نقوم بدفعها داخل السفارة الأمريكية والتي تتعلق برسوم الفيزا غير قابلة للاسترداد. في حالة أنه الفائز أو الفائزة لم يتحصلوا على الفيزا سواء كان منفردا أو مع عائلته، لا يحق للفائز أو الفائزة في حالة رفض الفيزا لهم أن يقدموا طلب استرداد أو استرجاع المبلغ المذكور والمدفوع كرسوم على الفيزا، لأن هذا يعتبر قانون صارم يشتغل عليه على كل أنواع فيزا هجرة، وكذلك يشتغل عليه على الفيز لغير الهجرة. لا يمكن استرداد واسترجاع أو مثلا نطلب استرداد المبلغ الذي دفعناه كرسوم على فيزا القرعة الأمريكية. ونؤكد بأنه نتمنى لكم ألا تقعوا في فخ الرفض المتعلق بفيزا الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، لأنه هناك بعض الإخوة قد وقعوا في المحظور وهذا له أسبابه، لم يتحصلوا على الفيزا. وبالطبع هنا نؤكد على بعض الإخوة تواصلوا معي هم متزوجين وكان لديهم تساؤل: هل ممكن لنا استرداد هذا المبلغ الذي قمنا
بدفعه كرسوم على الفيزا لأنه رفضت لهم التأشيرة. هنا نجيب لا يمكن استرداد هذا المبلغ. وبالطبع بالنسبة للإخوة الذين هم مقبلون على المقابلات بالسفارة الأمريكية نفس الشيء، في حالة رفضت لكم التأشيرة فلا يمكن استرداد هذا المبلغ الذي يدفع قبل مقابلة ضابط الهجرة داخل السفارة الأمريكية. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى المصاريف التي تتعلق بالجرين كارد أو تعنى بالبطاقة الخضراء، والتي تخول للفائز بالقرعة الإقامة الدائمة بأمريكا. في حالة أنه تحصلتم على الفيزا ممكن أنكم تقوموا بأداء مصاريف أو رسوم الجرين كارد في بلدكم الأم، أو ممكن لكم في حالة وضعكم لا يسمح أو وضعكم المادي لا يسمح ممكن أداؤها عند وصولكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. وللتأكيد ننصح بأدائها في بلدكم الأم من الأحسن لكي تسهلوا على أنفسكم الحصول عليها بأمريكا في أقرب وقت ممكن. والخيار هنا يظل لكم على حسب ظروف كل فائز منكم، ولكم واسع النظر فيما يتعلق بأداء واجب رسوم البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد، سواء قمتم بأدائها في بلدكم الأم أو عند دخولكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فإن شاء الله ممكن الحصول عليها واستلامها إن شاء الله داخل أمريكا. ونؤكد هناك تساؤل يطرح عن كم هي رسوم الجرين كارد. هنا نؤكد بأن رسوم الجرين كارد أي المبلغ المدفوع عن البطاقة الخضراء قد زاد، يعني المبلغ $15 أمريكي. حاليا المبلغ الذي ممكن أن ندفعه كمصاريف على رسوم الجرين كارد قد يصل إلى $235 أمريكي. سابقا كنا ندفع على مصاريف الجرين كارد $220 أمريكي. إذن للتأكيد زاد المبلغ في بداية شهر يعني أكتوبر الماضي من سنة 2024. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن للتأكيد المبلغ الذي ممكن أن تقوموا بصرفه على رسوم جرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء يصل إلى $235 أمريكي. ممكن دفع رسوم الجرين كارد سواء في بلدكم الأم أو بالولايات المتحدة الأمريكية على حسب الظروف التي تخصكم. ونؤكد بأنه هناك إخوة تواصلوا معي هم حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية قد دفعوا رسوم يعني الجرين كارد ببلدهم الأم، ولديهم قلق فيما يتعلق باستلام الجرين كارد بالولايات المتحدة. منهم من لا زال لم يستلم الجرين كارد. هنا نؤكد كل ولاية سوف نجد مدة لاستلام الجرين كارد التي تتعلق بالمهاجر الجديد بأمريكا، سواء هاجرتم عن طريق القرعة أو أنكم مهاجرون بشكل آخر عن طريق لم الشمل العائلي. إذن استلام الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء مسألة وقت فقط، ولكن ممكن استلامها ما بعد أسابيع، ممكن استلامها ما بعد أشهر قليلة. ليس بالمشكل ولا داعي للقلق، نضع يعني القلق جانبا. بالنسبة للجرين كارد قانون الهجرة الأمريكي يخول لكل من هو مهاجر يعني قانوني بالولايات المتحدة سواء بالقرعة أو عن طريق لم شمل عائلي، عند دخوله إلى أمريكا سوف يتحصل على الجرين كارد، سواء مثلا تأخرت عليه بعض الشيء أو أنه ممكن إن شاء الله يستلمها في أسابيع أو أيام قليلة. كل ولاية كما وضحنا سابقا عبر القناة يستلم فيها المهاجر الجرين كارد على حسب الظروف التي تشتغل فيها مصلحة الهجرة بها. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. للتأكيد من جديد لا داعي للقلق. استلام الجرين كارد بالولايات المتحدة بالنسبة للمهاجرين الجدد مسألة وقت، وإن شاء الله سوف تستلموا يعني الجرين كارد من مصلحة الهجرة بالولاية التي أنتم
مقيمون فيها إن شاء الله. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى مصاريف يعني السفر، والتي تعنى بحجز تذكرة الطيران. هنا تختلف المصاريف من الفرد إلى الجماعة. كلما زاد الأفراد يجب أن المصاريف تزيد، وبالطبع هنا نؤكد بأن تذكرة الطائرة تدفع على كل فرد لوحده، وقد تصل تذكرة الطيران من $800 أمريكي، وممكن أنها تزيد على حسب بالطبع الوجهة التي أنتم لديكم يعني السفر لها بالولايات المتحدة، أي الولاية التي اخترتموها قبل الهجرة إلى أمريكا. ونؤكد كذلك على حسب المسافة من بلدكم الأم إلى الولاية التي أنتم لديكم وجهة لها، وكذلك على حسب شركة الطيران التي حجزتم يعني فيها تذكرة الطائرة للسفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة لتذكرة طيران إلى أمريكا تختلف الوجهات والمسافة من بلد إلى ولاية باسمها بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا قربنا لكم بأن ثمن تذكرة طيران قد يصل من $800 أمريكي للفرد الواحد، وممكن أنه يزيد كذلك. وهنا نؤكد في حالة أنه أنت متزوج أنت والزوجة، بالطبع تذكرة الزوج وتذكرة الزوجة. في حالة أن هناك أفراد من الأسرة لديكم أبناء أو أطفال، هنا المبلغ سوف يزيد كذلك. كلما زادت أفراد العائلة فيما يتعلق بالهجرة عن طريق القرى الأمريكية، كلما زادت المصاريف، سواء مصاريف ترجمة الوثائق، مصاريف الفحص الطبي، مصاريف الجرين كارد، يعني مصاريف التي تتعلق بالسفر. إذن هنا لازم هذه الأشياء كلها نضع لها ألف حساب، وحساب الفرد ليس هو الأفراد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن وضحنا لكم كل ما يتعلق بمصاريف ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية. إذن هنا نؤكد بالنسبة لمصاريف ما بعد الفوز بالقرعة ممكن دفعها على حسب العملة المتداولة في بلدكم الأم، وبالطبع أنا وضحت لكم المصاريف يعني بعملة الدولار الأمريكي. أتمنى أن تمر أموركم بخير وسلام. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق إن شاء الله، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.